الرحمن الرحيم إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم ما شاء الله الذي خلقك فسواك فعدلك ما شاء الله في أي صورة ما شاء ركبك ما شاء الله كلا بل تكذبون بالدين ما شاء الله وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون ما شاء الله ربك ما شاء الله إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين ما شاء الله ما شاء الله وما أدراك ما يوم الدين ثم أدراك ما يوم الدين